ايوه السلام عليكم، رجعنا لكم من جديد بالفلوجات. والله الله عليكم، مثل ما شفتوا بعنوان الفيديو اليوم حعالج الصلع اللي براسي. شفتوا انا جهزت حالي اوه عالشيك وتحممت، لانه ممنوع اتحمم ل3 ايام 4 ايام. فمثل ما لكم شايفين كيف هلا الصلع هون، هي كله من ال break dance، دوران على الرأس. هاي الفطور، هلا رح افطر وحانطلق، وباخر الفيديو رح ورجيكم النتيجة. اوه هلا وقت الانطلاق. شكلنا وصلنا. هلا رح روح، خايف شوي الصراحة. والله رايحين، وصلنا لكم على المكان. ولي هي المكان، رح نستنى المكان اللي بدنا نعمل فيه الإجراءات العملية. هذا هو المكان. هي أنا هون، فادعونا ورح أصور لكم كيف رح يصير الإجراءات. استنى والله بحس حالي بالطيارة رايح طير. لازم جيب هيك وحدة للتيك توك. هلا خليني احكي لكم شوي عن هاي العملية. هاي عملية بديل زراعة الشعر اللي بتعتمد على التنقيط وتلوين أماكن الفارغة وأماكن تساقط الشعر. اسم العملية تقنية ال SMP، فيكم تبحثوا عنها بالإنترنت. واستمرت العملية لمدة 3 ساعات. العملية تعتمد على 3 جلسات، أنا هي كانت جلستي الأولى وما رح شارككم النتيجة هلأ غير للجلسة الثالثة، وحبيت شارككم تجربتي هاي لربما حدا يستفيد منها.